السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي أفضل حال. في هذا الفيديو غادي نشوفوا un exercice concernant l'achat d'emballage. Au cours du mois de mars, l'entreprise Fala a effectué les opérations suivantes. Le début de mars, شرت 8000 cartons à 2 dirhams l'un. TVA, elle a de l'opération, c'était 20%. Et elle reçoit de son fournisseur la facture numéro 56, règlement à crédit. La deuxième opération, c'était le 10 mars. Dalt fait un achat de 10 citernes à 5000 dirhams l'une, TVA 20%, et reçoit de son fournisseur la facture numéro 45, règlement par chèque bancaire. La troisième opération, date le 21 mars. Achat de 650 caisses à 20 dirhams l'une, TVA 20%, facture numéro 34, règlement en espèces. Et la quatrième opération, date le 28 mars, fait un achat d'un grand réfrigérateur pour stocker ses produits finis à 85 000 dirhams, facture numéro 011, réglée par chèque bancaire. Le travail à faire maintenant, هو أننا نتابليو لي فاكتور ونديرو ليهم l'enregistrement في الجورنال ديال l'entreprise فالو. أول فاكتور هي 56. المونطون بروت ديال هاد لوبيراسيون هو 8000 فوا دو، حيت شرات 8000 كارطون و لو بري يونيتير ديال شاك كارطون هو 2 درهم، يعني لو مونطون بروت هو 16000 درهم. من بعد كنجي كنابليكي عليه لا تيفيا ديال 20%، يعني غناخد 20% من 16000 درهم غتعطيني 3200 درهم. من بعد غادي ناخد لو مونطون بروت وغادي نزيد عليه لا فالور ديال لا تيفيا اللي غيعطيني لو نيت ابيي تي تي سي بالقيمه ديال 19200 درهم. هذه هي لا بروميير فاكتور. La deuxième facture, c'était la facture numéro 45. اللي في هاد لوبيراسيون لونتربريز شرات 10 ديال لي سيترن ب 5000 درهم الوحده. الوغ لو مونطون بروت هو 5000 فوا 10 غيعطيني 50000. من بعد غادي نجي غنابليكي عليه لا تيفيا ديال 20%، يعني غناخد 20% من 50000 اللي غتعطيني 10000، ومن بعد غنحسب لو نيت ابيي تي تي سي ديالي، يعني غنجمع 50000 بلس 10000 اللي غتعطيني 60000. La troisième opération, c'était la facture numéro 34 اللي هي relative لواحد l'achat ديال 650 كيس à 20 dirhams l'une. يعني de la même façon غنحسب المونطون بغيت. غناخد 650 كيس غنملتيبليها فوا 20 درهم، يعني لو بري يونيتير ديال شاك كيس اللي غيعطيني 13000 درهم. من بعد غادي نابليكي لا تيفيا على لو مونطون بروت ديالي، يعني غندير 13000 فوا 20% باش تعطيني لا فالور ديال لا تيفيا اللي هي 2600 درهم. من بعد كنحسب لو نيت ابيي تي تي سي، غادي نجمع 13000 درهم بلس 2600 درهم اللي غتعطيني 15600 dirhams. La dernière facture, c'était la facture numéro 011. اللي في هاد l'opération, l'entreprise شرات un réfrigérateur بالمونطون بروت ديال 85000 درهم. من بعد كنجي كنابليكي لا تيفيا على لو مونطون بروت اللي غيعطيني 17000 درهم. من بعد كنحسب لو نيت ابيي تي تي سي دو لا ميم فاصون، كنجمع لو مونطون بروت بليس لا فالور ديال لا تيفيا اللي غتعطيني 102000 درهم. وهادو هما لي فاكتور اللي عندي في ليكزارسيس. دابا غنمشي غندير ليهم لونغيسترومون في لو جورنال ديال لونتربريز فالا. اول اوبيراسيون دازت في لو ديبي د مارس، فيها لونتربريز شرات دي كارطون. لي كارطون il s'agit d'un emballage perdu. يعني le compte اللي غادي نديبيتي هو 61231 achat d'emballage perdu بلو مونطون ديال 16000 درهم، يعني بلو مونطون بروت. من بعد غادي نديبيتي 3455 جوج ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج بلا فالور ديال لا تي في اللي هي 3200 درهم. من بعد غادي نكريديتي لو كونط 4411 فورنيسور بلو مونطون تي تي سي ديال لا فاكتور اللي هي 19200 درهم. وهنا كنحط لو ليبيلي ديال لوبيراسيون وغندوز لونغيسترومون ديال لا دوزيام اوبيراسيون اللي دازت في لو 10 مارس اللي فيها لونتربريز شرات 10 ديال لي سيترن ب 5000 درهم الوحده. و لي سيترن قلنا il s'agit d'un emballage récupérable identifiable، يعني غيدير ليه لونغيسترومون في لو كونط 2333 emballage récupérable identifiable بلو مونطون بروت ديال لوبيراسيون اللي هو 50000 درهم. من بعد غادي يديبيت 3455 واحد ايطا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون بلا فالور ديال لا تي في اللي هي 10000، وغادي نكريديتي 51 41
banque le montant TTC ديال la facture حيتاش l'opération elle est réglée par chèque bancaire. La troisième opération date le 21 mars. اللي فيها l'entreprise شرات 650 كاس. يعني le compte اللي غادي نديبيتي هو 61232. achat d'emballage récupérable non identifiable. لي كاس هما دوك الصنادق ديال البلاستيك مثلا اللي كيكونوا فيهم الخضره وهذا دوك هما لي كاس. il s'agit d'un emballage récupérable non identifiable حيتاش يقدر اني ناخذ واحد الصندوق عامر ونعطي بلاصتو واحد اخر خاوي. غادي يديبيتا هاد لو كونت بلو مونطون بروت ديال لوبيراسيون اللي هو 13000 درهم وغادي نديبيتا 34.55 جوج ايطا تي ريكوبيرابل سور شارج بلا فالور ديال لا تي في وغادي نكريديتي 51 كاس بلو مونطون تي تي سي ديال لوبيراسيون وغنكون ساليت لونغيسترومون ديال لا troisième اوبيراسيون. غتبقى ليا لا ديرنيير اوبيراسيون اللي دازت في لو 28 مارس. في هاد لوبيراسيون لونتربريز شرات ان ريفريجيراتور وهاد لو ريفريجيراتور il s'agit d'un matériel d'emballage. يعني لو كونت اللي غادي نديبيتي هو 32 ماتيريال اوتياج بلا فالور ديال 85000 درهم. من بعد غادي نديبيتي 34.55 واحد ايطا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون بلا فالور ديال لا تي في و غادي نكريديتي لو كونت 51 بنك بلو مونطون تي تي سي ديال لوبيراسيون وغنكون ساليت لونغيسترومون ديال كاع لي زوبيراسيون في لو جورنال ديال لونتربريز. فوالا لا فيديو سالت هنايا. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون انسي كو بور فوتر طون وكما العاده ما تنساوش ديروا ابوني لاشين ضغطوا على الجرس تلايكيو لا فيديو تبارطاجيوها مع فوزامن. نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.